Bonjour. Donc aujourd'hui, on un exercice fait intégral d'une fonction اللي كانت تحت الطلب ديال أحد التلاميذ اللي هو l'exercice suivant. Donc l'intégrale entre 0 et 1 de la quantité x carré racine 1 moins x carré dx. كنت خدمت واحد l'exercice كيشبه لهذا شي شوية. راه كاين في لاشين اللي بغا يقلب عليه يستافد منه شي شويه مادام خدم هذا. سينو نخدموا هذا ليكزارسيس هذا اليوم اللي كيعتمد على الكالكول تريغونوميتريك. وي الكالكول تريغونوميتريك و شونجمون دو فاريابل. وداك الكالكول تريغونوميتريك شويه كيلقاو فيه تلامت صعوبه. المهم نحاولوا نخدموا وغنعطيكم فقط لي فورمول اللي غنحتاجو في هذا ليكزارسيس. دونك غنديرو ان شونجمون دو فاريابل حيتاش هكا صعيبه تانتيغري هاد لا فونكسيون انتيغراسيون بار بارتي حتى هي ما خداماش دونك شونجمون دو فاريابل كيبقى وسيله فعاله. سي اون مانيير efficace pour résoudre ce genre de problème. Donc شنو هو الشونجمون دو فاريابل؟ on va poser x égale sinus t. alors donc خصنا نحددو ديت x وخصنا نحددو لي بورن. دونك lorsque x égale 0 t شحال كيساوي؟ شكون هي لا فالور دو t pour laquelle sinus ديال ديك لا فالور égale 0؟ دونك شنو هي 0 نيت. دونك t égale 0 لأن sinus 0 كتعطينا 0. في لو شونجمون دو فاريابل خاص هاد شونجمون دو فاريابل هاد لا فونكسيون هادي خاصها تكون بيجيكتيف. شويه بديت ندخل في لي ديتاي اللي فاهم هادشي غيفهمني اش كنقول. سينو ماشي مشكل كنخدمو شونجمون دو فاريابل. شي مرات كنخدمو بواحد الشونجمون دو فاريابل اللي يجيك عادي ولكن انت ما انتبهتيش بان كاين بيجيكسيون هنايا. دونك هادي واش كتحقق لنا اون بيجيكسيون؟ كتحقق بيجيكسيون في هاد الحاله اون جينيرال لا سينوس تي ماشي بيجيكسيون على ار كامله وانما لانها بيريوديك. يعني واحد شويه كتبقى كترجع لنفس يعني كل فالور عندنا كاين دي فالور اللي عندهم ميم ايماج هما ديفيرون. دونك مابقاش انجيكتيفيتي مابقاش سيرجيكتيفيتي دونك مابقاش عفوا البيجيكتيفيتي. ولكن في واحد الانترفال اللي هو 0 1 يعني اللي كيوافقوا 0 بي دومي كاين البيجيكتيفيتي. حنا غنشوفوها دابا. lorsque x égale 1 شنو هي لا فالور ديال t اللي pour laquelle sinus t égale 1؟ دونك هي بي دومي. دونك الانترفال t égale بي دومي. دونك الانترفال كنخدمو فيه بالنسبه للسينوس هو 0 بي دومي. وهذا السينوس كتحقق بيجيكسيون. دونك هاد الشونجمون دو فاريابل صحيح مزيان. دونك نكملو. دونك هذاك الانتيغرال ديالنا الا سميناه مثلا i. دونك notre intégrale égale donc ça devient l'intégrale entre donc فاش كان 0 donc ça reste 0. lorsque x égale à 1 donc le variable جديد كيكون b demi. donc هنا غندوزو نشوفو donc x carré. donc x carré égale sinus carré. donc c'est sinus t au carré. شنو دابا بقات لينا في هاد لا فورمول؟ donc c'est racine 1 moins sinus t au carré. ندوزو دابا نشوفو ديت x. دونك هنايا دابخي هاد لا فورمول هادي كتعطينا بان دي x égale شنو هي الديريفي ديال هادي؟ دونك هي كنديريفيو هاد لا فونكسيون سيتادير دي تي فوا لا ديريفي ديال سينوس اون تي اللي هي كوسينوس اون تي. دونك دي اكس هو دي تي كوس تي. دونك هي هادي. دونك كوسينوس تي دي تي. اون كونتينيو. دونك سيت ايغال لانتيغرال اونتر 0 et بي دومي ديال سينوس تي او كاري 1 موان سينوس كاري. شنو هي 1 موان سينوس كاري؟ هي كوسينوس كاري لان عندنا كوس x au carré plus sin x au carré égale 1. عندنا هاد لا فورمول هادي. pardon. donc عندنا هاد لا فورمول هادي. donc on continue. alors donc sinus carré هي هادي. donc racine بقات لينا racine ديال cosinus t au carré cosinus t dt égale intégrale entre 0 p demi ديال sinus t au carré. هنا واش يمكن لينا نحيدو لا راسين مع الاو كاري؟ نعم. دونك غتعطينا الفالور ابسولي دو t ولكن بويسكو t entre 0 et p demi الكوسينوس t واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ elle est positive. elle est entre 0 et 1. donc valeur absolue de cos t هي cos t.
مع هاد الكوس تي دونك سي كوس تي au carré. صافي. Donc on continue. Donc c'est égal l'intégrale entre 0 et p demi ديال sinus t cosinus t le tout au carré tt. دونك دابا خصنا l'intégration ديال هاد الفورمول، ولكن واش هادي عندنا سهله باش نانتيغريوها؟ لا ماشي سهله، خصنا نزيدو نحيدوها. دونك هاد الاوكاري دايرنا مشكل. دونك هاد سينوس تي كوسينوس تي خصنا نبدلوها. باش غنبدلوها بلي زيكواسيون تريغونوميتريك. عندنا واحد ليكواسيون تريغونوميتريك شنو كتقول؟ دونك il faut rappeler des formules اللي غنخدمو هنايا. دونك هي لا سويفونت. عندنا لا فورمول اللي كتقول بان سينوس 2 اكس هي 2 سينوس اكس كوسينوس اكس. هادي اللي غنخدمو دابا في هاد الحالة هادي. داكوغ. علاش؟ حيت هنا كيبان لا فورمول اللي عندنا. دونك سي ايغال à l'intégrale entre 0 et p demi. Donc هاد سين كوس هي شنو؟ هي سينوس 2x على جوج. دونك هي 1 demi سينوس x على 2x على جوج. دونك هي او كاري. مع الاو كاري غنخدم هادشي بلا ما نتعطلو فيه. دونك سي 1 sur 4 puisque 1 demi au carré c'est 1 sur 4. وغتبقى لينا سينوس ديال 2t au carré. حيت غنرفعو هذا او كاري دونك غنرفع هادشي كله او كاري حيت عندنا هنا او كاري. دونك يمكن لك دير بوز وتخدم هادشي ابار الا جاك شويه صعيب، الا جاك شي باساج اللي دزناه بالخف. دونك اون كونتينيو. الوغ دونك سي ايغال. دابا هاد الان سو 4 مكدير لنا حتى شي مشكل. كيبقى لانتيغرال اونتر 0 اي بي دومي ديال سينوس دو تي او كاري. ايوا شناهي البريميتيف ديال سينوس دو تي او كاري؟ مازال كاين مشكل فيها، ما عندناش ديريفي ديالها، ما عندناش شي حاجه قدامها، لحقاش خصنا اي او كاري. خص كيكون عندك الديريفي ديالها باش كتخدم يو بريم يو على بويسونس ان. كاين فورمول اللي كتعطيك البريميتيف ولكن هنا ما عندناش. دونك غنخدمو واحد لوطر فورمول اللي مزيانه اللي غتنفعنا هنايا، واللي هي كالتالي: سينوس كاري ايغال 1 demi 1 موان كوس 2 x. سينوس كاري ايغال 1 demi. Pardon, donc sinus x au carré égale 1 demi 1 moins cosinus 2x. هذه هي لا فورمول اللي غنحتاجها. دونك حنا عندنا نخليو قدامنا الفورمول ديالنا. دونك سينوس دو تي او كاري، حنا عندنا اكس كيلكو سوا اكس، غناخدو بالنسبه لاكس ديالنا هو دو تي. دونك سينوس شي حاجه او كاري هي 1 demi fois 1. Donc fois 1 moins cosinus ديال ديال جوج في ديك لا كونتيتي، و لا كونتيتي ديالنا هي 2 تي. دونك جوج في جوج تي هي 4 تي دي تي. دابا نكملو. هاد 1 demi غاد سا دوفيان 1 sur 8. هاد الانتيغرال غادي نقسمو عليه. دونك سي الانتيغرال اونتر 0 بي دومي ديال 1 dt moins l'intégrale entre 0 et p demi ديال la quantité cosinus 4t dt. دابا الأمر سهلة. Donc c'est 1 sur 8. Le primitif ديال 1 هي t entre p demi et 0 ça fait p demi. هاد الكالكول سهل دابا، داكشي علاش كندوز دغيا. Donc c'est l'intégrale moins. Donc شنو هي البريميتيف ديال cos 4t؟ Donc il y a 1 sur. Donc il y a 1 sur 4. 1 sur 4 fois sinus. Donc le primitif de cos c'est sinus. Entre 0 et p demi. Donc c'est 1 sur 8 p demi moins. Donc هاد الكونتيتي فاش غنعوضو ب p demi. Donc p demi هنايا fois 4 شحال تعطينا؟ دونك سي 2 بي. سينيس ديال 2 بي شحال هي؟ 2 بي يعني غترجع للزيرو. سينيس ديال 2 بي هي زيرو. داكوغ. دونك سي 0 sur 4 سي 0. عاوتاني فاش غنعوضو بزيرو دونك ça fait la même chose 0. دونك هاد الكونتيتي كلها تعطينا زيرو. دونك ما بقى والو اللي هي هادشي كله. دونك هي بي sur 16. Voilà.